ملعون. هاي شنو؟ بعدك صغير كتكوت. هاي شنو؟ بعدك صغير كتكوت، من عائلة ومن بيوت، ملعون ياهو العلمك تشرب جكاير بسكوت. ملعون ياهو العلمك تشرب جكاير بسكوت. حياكم الله مشاهدي برنامج أهل المدينة وين ما كنتوا. احنا اليوم في ضيافة أبو نادين، راح نتعرف على قصة ابنه اللي هو حسن، عمره 3 سنوات لكن مدخن. قصة شوية غريبة راح نتعرف على تفاصيلها من خلال والده. أريد تحكي لنا شوية عن حسن وشون تعلم يشرب جقاير وشون يعني بهالعمر. والله هو عمره 3 سنوات طبعا. هذا حسن يعني هو العائلة كل احنا ما ندخن، بس هذا كان يروح يم خواله، فخاله يعني ياخذ مرات ياخذ جيجاره يذبوها، ياخذ من عندهم شوي شوي ويتعلم. فصار عنده يعني شلون ماكو مدمن على الجقاير. بيوم ما يدخن يظل يبكي، فاضطر نروح نجيب له باكيت جيجاره. لا بس مو هذا غلط يعني حتى تخلصون من عنده. نعم. ما ينام للصبح يعني، نضطر مرات نطلع مرات بال10 بال11 بالليل نروح ندور لمحل نروح نشتري له جيجاير. ايوه. طيب مو افضل كان انه يبكي يعني لفترة معينة الى ان ينسى الجقاره؟ يعني مللنا ما يخلينا ننام للصبح يظل يبكي. باليوم ايش قد يشرب؟ والله يعني مو سوا، يعني مرات جيجارتين 3 جيجاير، ومرات يلزم الباكيت يشربه جر فجر هيك يعني مستمر. هو شلون يلزم الجيجاره يشرب نصها ذبها، الحالات مستمرة. انت حضرتك تدخن؟ لا والله ما ادخن. ولا اي واحد بالعائلة يدخن؟ عائلتي كلهم ما يدخنون. خالة علي يدخن. خالك منو يدخن؟ خالة علي. خالة علي؟ ايه خالة. هو من شاف خاله يعني ياخذ الجقاير من خاله؟ نعم. انت انا قبل قليل عرفت من والدتك انت هم كنت من كنت صغير تدخن. ايه. انت صغير. ايش قد كان عمرك؟ هم بقده. بقد حسن؟ ايه. وبعدين بيا سنة ايش قد صار عمرك وتركت الجقاير؟ من سجل بالاول ترك. زين انت تعلمت من خوالك يعني من جده. من جدك؟ شلون شو تسوي للجقاره؟ ومين تاخذها؟ وين تلقاها وتشربها؟ اول كان جدي اقعد يمه يعطيني. يعطيك جقاره؟ ايه. وانت تشربها. وهم تبكي هيك عليهم وتهوس بالبيت اذا ماكو جقاير؟ ايه. ومن سجلت بالمدرسة تركتها؟ بدل ما هو هناك راح يم خواله وجدي يعطي. تشرب جقاير. ايه. يعني ما تسوي مثل حسن. لا. يعني ما تبكي بالليل عليهم. لا. احنا هسه مشاهدينا الكرام بمحل ابو سمير اللي الطفل حسن دائما يجي يشتري من عنده جقاير. الله يساعدك. هلا مرحبا بك. احكي لنا شوية عن حسن، يعني كم مرة باليوم يجيك ياخذ جقاير، وشنو يعني شنو اسم الجقاير اللي دائما يشربها؟ هو مو جقاير محددة يعني. نعم. بين فترة وفترة، كل يومين 3 يجي ياخذ نوعية، يفضل الرفيع هو. نعم. الرفيع، الجقاره الرفيعة. زين اذا انطيته غير نوعية يعني لا يقوم يبكي. نعم. واذا اعطيه موطه وعصيره وفشي ما يقبل الا جقاير. ويا الجقار ويا الباكيت يفضل جداحه. ما يقبل بدون جداحه، لازم جداحه. يقوم يبكي يصرخ، يعني اذا اعطيه غير شيء يصرخ. شيء عجيب يعني يشتري جداحه ويشتري جقاير من عندك. اي. ويقوم يصرخ، يعني اذا اعطيه غير شيء موطه وعصيره وفشي ما يقبل الا باكيت جقار وجداحه. ما يقبل بغير شيء. باليوم ايش كم مرة يشتري من عندك جقاير؟ لا كل بين يوم ويوم، يومية هيك. وهو يجي طبعا دائما، يعني مرات يجي يجيب وياه فلوس، مرات بدون فلوس. اعطيني جقاير. اقول له جيب فلوسك، يقول لي بدون فلوس، ياخذ الجقاير ويروح.